بونجور. في هذا الفيديو غادي نحاول نشرح الدرس ديال التطبيقات السنة الأولى بكالوريا علوم رياضية. ليزابليكاسيون. إذا باش نعرفو شنو المعنى ديال التطبيق فغادي نحاولو ناخدو واحد المثال. إذا نعتبرو واحد جوج المجموعات. المجموعة أ تتكون من العناصر التالية: واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. وناخدو كذلك المجموعة اف تتكون من العناصر التالية: A B C D و E. إذا خدينا دو زونسومبل، خدينا لونسومبل E عندها لي زيليمون 1 2 3 4 et l'ensemble F les éléments A B C D et E. إذا غادي ناخدو جوج ديال الحالات نحاولو نرسمو هاد المجموعتين، المجموعة E والمجموعة F. إذا هادي الحالة الأولى، المجموعة E فيها 4 العناصر 4 إليمون، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. والمجموعة F يعني لونسومبل F عندنا 5 د العناصر 5 éléments: A B C D و E. نفس الشيء هنايا مجموعة E والمجموعة F. إذا الآن غادي ناخدو واحد العلاقة F وعلاقة G. إذا هادو جوج ديال العلاقات اللي تربطو عناصر المجموعة E بعناصر المجموعة F. إذا ناخدو هاد الحالة هادي، ربطنا عناصر المجموعة E بعناصر المجموعة F. وناخدو هاد الحالة الثانية، ربطنا عناصر المجموعة E كذلك بعناصر المجموعة F. إذا كملاحظة أولية تلاحظوا أن جميع عناصر المجموعة E فهي مرتبطة بعنصر من المجموعة F. بينما في هذه الحالة فلاحظوا أن العنصر 4 من المجموعة E فهو غير مرتبط بأي عنصر من المجموعة F. إذا في هذه الحالة هذه فF ليس بتطبيق. Donc F ou bien la relation F n'est pas une application. وفي هذه الحالة هذه ف G فهو تطبيق.
إذا من هذا المثال هذا فيمكننا نعطيو التعريف ديال التطبيق. إذا شنو هو التطبيق؟ إذا أو و إف مجموعتان غير فارغتين. Deux ensembles non vides. إذن كل علاقة تربط كل عنصر X من E بعنصر وحيد Y من F تسمى تطبيقا. إذا المعنى ديالها إذا المعنى ديال التعريف أن كل عنصر من المجموعة E فهو مرتبط بعنصر واحد من مجموعة F. إذا هذه الحالة هذه كما شفنا سابقا فهي تطبيق. إذا جي فهو واحد التطبيق. جي est une application. Par contre في هذا لوكا هذه F n'est pas une application. إذا F ليس بتطبيق لأن العنصر 4 l'élément 4 ما عنده حتى شي علاقة بشي عنصر من المجموعة F. وهذا التطبيق هذا تيكون من E إلى F. Donc G est une application de E vers F. إذا الرموز اللي تنستعملو بحال الرموز تنستعملو في الدوال. إذا نرمز له ب F أو G أو H إلى آخره. إذا مثلا إلا خدينا واحد التطبيق F فتكون معرف من E نحو F بحيث كل عنصر X من E مرتبط بواحد العنصر Y من F. إذا هذه هي الكتابة اللي غادي نبقاو نستعملو غالبا. إذا الآن غادي نحاولو نعرفو هاد العناصر هادي. إذا E فهي تسمى مجموعة الانطلاق. L'ensemble de départ. F تسمى مجموعة الوصول. L'ensemble d'arrivée. X يسمى سابق Y بتطبيق F. Donc X est l'antécédent de Y par F. بالنسبة ل Y فهو صورة X ب F.
إذا Y يسمى صورة X بتطبيق F. Donc Y est l'image de X par F. إذا تنقولوا على أن F تطبيق من E إلى F، وتنقولوا كذلك من E نحو F. إذا هذا وفقط إذا كان مهما يكون X ينتمي إلى E، يوجد عنصر وحيد Y من F، بحيث Y يساوي F de X. هذه هي الكتابة اللي تنكتبو. Donc F est une application de E vers F si et seulement si, quel que soit X appartient à E, il existe un seul Y dans F, tel que Y égale à F de X. إذا الآن بعد ما شفنا الأمثلة ديال واحد المجموعة تتكون من واحد العناصر، الآن غادي نشوفو أمثلة أخرى. ناخدو مثلا F، واحد العلاقة une relation من R نحو R، de R vers R. وناخدو العنصر X، هنا واحد على X. إذا كملاحظة أولية لاحظوا إذا عطينا X صفر مثلا، فلاحظوا أن واحد على صفر غير ممكن. إذا صفر فليس له صورة بهذه العلاقة F. Donc 0 n'a pas d'image par F. إذا صفر ليس له صورة بF. إذا F فليس بالتطبيق. إذا لاحظوا ماشي جميع العلاقات فهما تطبيق. إذا في هذه الحالة هذه فالعلاقة F المعرفة من R نحو R فليست بتطبيق. Donc F n'est pas une application car 0 n'a pas d'image par F. إذا ميمكنناش نحسبو واحد على صفر، إذا غير ممكن. إذا صفر فهو ينتمي إلى R مجموعة انطلاق، ولكن واحد على صفر فهو غير معرف. إذا صفر فليس له صورة بالعلاقة F. إذا ناخدو مثال آخر، ناخدو العلاقة G معرفة من R نجمة نحو R، واحد إلى X. إذا لاحظوا في هذه الحالة X فهو ينتمي إلى R نجمة، إذا X فهو يخالف الصفر. إذا لاحظوا أن مهما يكون X في R نجمة، إذا الأعداد كلها اللي كاينة في R نجمة إلا جينا عوضناها هنايا فلاحظوا أن واحد على X فهو يوجد. إذا مهما يكون X ينتمي ل R نجمة فيوجد Y عنصر
واحد من R بحيث Y تتساوي F دو X. إذا لاحظوا إذا خديتو أي قيمة ل X في أن نجمة مثلا 3 فهاد Y هذا تساوي 1 على X، فلاحظوا أن يوجد العدد 1 على 3 اللي تنتمي ل R. إذا G فهو تطبيق. إذا G est une application. بطبيعة الحال de R étoile vers R. تطبيق من R نجمة. دائما خصكم نقولوا وتذكروا مجموعة الانطلاق ومجموعة الوصول في التطبيقات. G تطبيق من R نجمة نحو R أو من R نجمة إلى R. الآن نمر لتساوي تطبيقين. Égalité de deux applications. إذا إلا خدينا تطبيق F من E نحو F وخدينا تطبيق G من G نحو H، فنقول أن F تساوي G، يعني تطبيقين متساويين إذا وفقط إذا كان ل F و G نفس مجموعة الانطلاق، يعني E مجموعة E تساوي المجموعة G، ويكون عندهم نفس مجموعة الوصول، يعني المجموعة F تساوي المجموعة H. والشرط الثالث هو ما يكون X ينتمي إلى E، فبطبيعة الحال F دو X هتساوي لنا GX. إذا هذه هي القاعدة أو التعريف بصفة عامة ديال تساوي تطبيقين. والآن غادي نشوفو الصورة المباشرة لجزء A من مجموعة الانطلاق. إذا هاد الفقرة ديال التطبيقات فخصها شوية ديال التركيز لأننا تنستعملو رموز جداد. إذا شنو هي الصورة المباشرة لواحد الجزء A من مجموعة الانطلاق؟ إذا غادي ناخدو واحد التطبيق F من E نحو F، و A كما قلنا من مجموعة الانطلاق اللي هي E. إذا و A جزء من E. إذا المعنى ديالو بما أن A جزء من E ف A غادي يكون ضمن E. إذا المجموعة F de X بحيث X ينتمي ل A تسمى
الصورة المباشرة لأ، ونرمز لها بالرمز اف دو أ. إذن الصورة المباشرة واحد الجزء أ من مجموعة الطلاق اللي هي أو، يعني أ ضمن أو، فهي هاد المجموعة هادي اف دو إكس بحيث إكس ينتمي لأ، وتنرمزو لها بإف دو أ. إذن إلا بغينا نكتبو المجموعة اف دو أ فهي تساوي كما قلنا اف دو إكس بحيث إكس ينتمي إلى أ. إذن هذه واحد الكتابة اللي غادي نحتاجو لها من بعد. إذن إلا خدينا واحد العنصر مثلا إكراك من هاد اف دو أ، إذن يكافئ، كيفاش يمكننا نكتبوها؟ إذن الكتابة ديالو على هاد الشكل: يوجد واحد إكس. لاحظوا هنا قلنا اف دو إكس، إذن يوجد واحد إكس ينتمي إلى أ بحيث إكراك يساوي اف دو إكس. إذن شفنا هاد الشي في درس المجموعات. إذن هنا عندي اف دو أ اللي هي الصورة المباشرة لأ، فهي اف دو إكس، هي العناصر اف دو إكس بحيث إكس ينتمي لأ. إذن قلنا في درس المجموعات أننا تكتبو يوجد إكس من أ بحيث اف دو إكس هي هاد الإكراك، لأن العناصر المكونة للمجموعة اف دو أ فهي اف دو إكس ماشي هي إكس. إذن إلا خدينا عنصر من اف دو أ اللي هو إكراك، فيوجد واحد العنصر إكس من أ بحيث هذا إكراك هذا فهو تساوي اف دو إكس. إذا ناخدو كمثال تطبيق اف من ا مثلا نحو ا، وناخدو هاد العنصر إكس من ا مرتبط بواحد العنصر إكراك من ا اللي هو مثلا 3 إكس أس 2 زائد 2 إكس زائد 1. إذا الآن خدينا تطبيق من ا نحو ا، هنا كان تطبيق من أو نحو ا، بحال إلا خدينا أو مجموعة انطلاقية ا وخدينا اف مجموعة الوصول اللي هي ا. الآن غادي ناخدو مجموعة أ جزء من أو، إذا ضروري هاد المجموعة أ تكون جزء من مجموعة انطلاق يعني من أ. ناخدو مثلا المجموعة أ اللي هي 0 1 ناقص 1 2 وواحد على 2. إذا لاحظوا هاد العناصر هادو فكلهم عندنا في مجموعة انطلاق. إذا السؤال هو حدد المجموعة اف دو أ. Déterminer l'ensemble f de A. باش نحددو المجموعة f de A فغادي نحددو صور عناصر المجموعة A. Donc on va déterminer l'image de chaque élément de l'ensemble A. عندنا هنا f de x، هذه هي f de x. إذا f de x فهي تتساوي 3 x أس 2 زائد 2 x زائد 1. وغادي نحسبو الصور هاد العناصر هادو.
إذا الحساب فهو سهل. اف صفر هو 3 صفر أس 2 زائد 2 في صفر زائد 1 يساوي 1. بالنسبة للعنصر 1 اف دو 1 يساوي 3 1 أس 2 زائد 2 في 1 زائد 1 اللي غادي يساوي لنا 6. نفس الشيء بالنسبة للعنصر ليليمون ناقص 1 اف ديال ناقص 1 3 ناقص 1 أس 2 زائد 2 ناقص 1 زائد 1 اللي غادي يساوي 2. بالنسبة للعنصر 2 ليليمون 2 اف 2 هو 3 عامل 2 أس 2 زائد 2 في 2 زائد 1 اللي غادي يساوي لنا 4 في 3 12 و 5 هي 17. بالنسبة لليليمون أي العنصر 1 على 2 اف دو 1 على 2 3 عامل 1 على 2 أس 2 زائد 2 في 1 على 2 زائد 1 اللي غادي يساوي 3 على 4 زائد 2 هي 11 على 4. إذا الآن قمنا بحساب صور عناصر المجموعة. On a déterminé l'image des éléments de l'ensemble A. Donc F de A بطبيعة الحال فهي تتكون من هاد العناصر هادي 1 6 2 17 و 11 على 4. الآن غادي نمشيو واحد الخاصيات بروبريتي. إذا الخاصية الأولى A ضمن B يستلزم F دو A ضمن F دو B. إذا هذه الخاصية الأولى نقوم بالبرهان عليها. إذا عندنا هنا استلزام امبليكاسيون. دونك غنفترض أن A ضمن B وغادي نبين أن F دو A ضمن F دو B. باش نبين أن F دو A ضمن F دو B فبطبيعة الحال غادي ناخد واحد العنصر اللي هو Y ينتمي ل F دو A ونخدم التعاريف حتى نوصل ل Y ينتمي ل F دو B. إذا ليكن Y ينتمي F دو A. نبين أن Y ينتمي F دو B. إذا دائما في الاستلزام تنفترض العبارة صحيحة ونبينو أن هذه العبارة صحيحة كذلك. إذا Y ينتمي ل F دو A يستلزم حسب التعريف
فيوجد واحد إكس ينتمي لأ بحيث إكغيك يساوي اف دو إكس. يستلزم إذن لدينا أ ضمن ب. بما أن أ ضمن ب، فإذا كان إكس ينتمي لأ فإن إكس كذلك ينتمي إلى المجموعة ب. إذن يوجد إكس ينتمي ل ب بحيث إكغيك تساوي اف دو إكس. طبيعة الحال لأن أ ضمن ب. وبطبيعة الحال حسب التعريف يوجد إكس من ب بحيث إكغيك يساوي اف دو إكس، فإكغيك فهو ينتمي لإف دو ب. إذن انطلقنا من إكغيك ينتمي لإف دو أ ووصلنا لإكغيك ينتمي لإف دو ب. إذن أ ضمن ب فيستلزم اف دو أ ضمن اف دو ب. إذا هذا هو البرهان ديال الخاصية الأولى. نمروا الآن الخاصية الثانية. اف دو أ تقاطع اف دو ب فهو تساوي اف دو أ تقاطع اف دو ب. إذن هذه هي الخاصية الثانية. بطبيعة الحال غادي نبرهنو على هذه الخاصية. إذا الآن عندي تساوي فغادي نمشي بالتكافؤ. إذا غادي نعتبر واحد إكغيك ينتمي لإف دو أ تقاطع ب ونمشي بالتكافؤ حتى نوصل لإكغيك ينتمي لإف دو أ تقاطع إف دو ب. إذا نطبقو التعريف. إكغيك ينتمي لإف دو أ تقاطع ب فيوجد واحد إكس ينتمي لأ تقاطع ب بحيث إكغيك يساوي اف دو إكس. إذا هذا هو التعريف اللي شفناه سابقا. يكافئ. إذا لاحظوا هنا عندي التقاطع أ تقاطع ب، وشفنا سابقا أن أ تقاطع ب فهو أ و ب، يعني أ أي ب. إذن يوجد إكس ينتمي لأ بحيث إكغيك يساوي اف دو إكس و يعني A يوجد إكس ينتمي لب بحيث إكغيك يساوي اف دو إكس. إذا استعملنا العطف لأن عندنا أ تقاطع ب. إذا يكافئ. لاحظوا عندي هنا العطف ديال يوجد إكس ينتمي لأ بحيث إكغيك يساوي اف دو إكس، وهذا بالتعريف فهو إكغيك ينتمي لإف دو أ. نفس الشيء هنايا عندي يوجد إكس ينتمي إلى ب بحيث إكغيك يساوي اف دو إكس، بالتعريف فهو إكغيك
ينتمي اف دو بي، ومنه فإن إكراك ينتمي اف دو أ، والعطف هو التقاطع كما قلنا سابقا ديال اف دو بي. وبما أننا مشينا بالتكافؤ فإن اف دو أ تقاطع بي فهو تساوي اف دو أ تقاطع اف دو بي. وهو المطلوب تحديده. بالنسبة للخاصية الثالثة فهي شبيهة بالخاصية الثانية، بلاصة التقاطع غادي نديرو الاتحاد. إذن اف دو أ اتحاد بي فهو تساوي اف دو أ اتحاد اف دو بي. إذا غادي ناخدو واحد العنصر إكراك من اف دو أ اتحاد بي يكافئ، نمشيو بالتكافؤ، يوجد واحد إكس ينتمي لأ اتحاد بي بحيث إكراك يساوي اف دو إكس. وكما شفنا في البرهان السابق فعندي هنا أ اتحاد بي، يعني أ أو بي. إذن يوجد إكس من أ بحيث إكراك يساوي اف دو إكس، أو يوجد إكس من بي بحيث إكراك يساوي اف دو إكس. يكافئ طبيعة الحال يوجد إكس من أ بحيث إكراك يساوي اف دو إكس، بالتعريف هي إكراك ينتمي لاف دو أ، أو نفس الشيء هنا إكراك ينتمي اف دو بي. وهنا عندي الفصل اللي هو أو، إذن يكافئ أن إكراك فهو ينتمي لأف دو أ اتحاد اف دو بي. إذا الاتحاد هو أو. وبما أننا مشينا بالتكافؤ فبطبيعة الحال فإن اف دو أ اتحاد بي فهو تساوي اف دو أ اتحاد اف دو بي. وهذا هو البرهان على الخاصيات الثلاث. الآن بعد ما شفنا الصورة المباشرة للجزء أ فغادي نمرو للصورة العكسية ليماج ريسيبروك للجزء بي. إذا عندنا الصورة المباشرة حنا شفناها هي اف دو أ، يعني الصورة المباشرة للمجموعة أ. والآن غادي نحاولو نتعرفو على الصورة العكسية للجزء بي اللي هي اف موان ان ديال بي، يعني اف ناقص واحد للمجموعة بي.
إذا غادي ناخدو اف تطبيق من او إلى اف، ناخدو مجموعة بي ضمن مجموعة الوصول اللي هي اف. إذا داكشي باش تنسميوها الصورة العكسية. إذا لاحظوا في الصورة المباشرة ديال أ فاخدين أ ضمن مجموعة الانطلاق. الآن في الصورة العكسية لبي ليماج ريسيبروك بي فتناخدو بي ضمن مجموعة الوصول، يعني بي انكلو في لونسومبل d'arrivée. إذا المجموعة X ينتمي ل E بحيث F de X ينتمي ل B. هذه المجموعة تسمى الصورة العكسية لبي. إذا هاد لونسومبل هادي est appelé l'image réciproque de B. ونرمز لها بالرمز F moins 1 ديال B، يعني F ناقص 1 ديال B. إذا هذه هي مجموعة جديدة بالنسبة لكم، وبطبيعة الحال فغادي نكتبوها على شكل تكافؤ باش يسهل الحساب ديالها. إذا لاحظوا في الصورة المباشرة لبي فكنا تنحددو الصور، الآن فغادي نحددو السوابق. بما أننا غادي نحددو السوابق غادي يكون عندي واحد العنصر إكس، إن إكس هو سابق، يعني إكس ينتمي F ناقص 1 ديال بي يكافئ. إذا ردوا بالكم شوية هنايا فالصورة العكسية لواحد المجموعة فتنقلبوا على السوابق، يعني خصني نكتب إكس ينتمي ل F moins 1 ديال بي. في الصورة المباشرة ديال واحد المجموعة فتنقلبوا على الصور. إذا تنديرو إكراك ينتمي ل F de A، يعني ال F ديال ديك المجموعة. إذا هنا تكافئ إكس ينتمي إلى أو و يعني إي F de إكس كما شفنا هنا ينتمي إلى بي. ولاحظوا أن في الصورة المباشرة فدنا يوجد، في الصورة العكسية فما درناش يوجد. إذا درنا إكس ينتمي إلى أو و F de إكس ينتمي إلى بي. ناخدو واحد المثال، هاد ليكزومبل باش نفهمو هاد السوابق وبطبيعة الحال الصورة العكسية لمجموعة. إذا غادي ناخدو واحد التطبيق من R نحو R، une application de R vers R. ناخدو X وهنايا X أس 2 زائد 2. وبطبيعة الحال هاد الكتابة تتعني أن F de X فهي تتساوي X أس 2 زائد 2.
إذا نكتبها هنايا. فالمعنى ديال هادي أن اف دو إكس فهي إكس أس 2 زائد جوج. إذا إكس ينتمي لمجموعة الانطلاق اللي هي R، و إكس أس 2 زائد جوج اللي هي اف دو إكس فهي تنتمي لمجموعة الوصول اللي هي R. إذا الآن ناخدو واحد المجموعة B، وكما قلنا في التعريف فخص B تكون ضمن F. إذا المجموعة اللي غادي نختارو فخصها تكون ضمن مجموعة الوصول اللي هي R. إذا ناخدو المجموعة B تتكون من العناصر التالية: 1 0 جوج 4. إذا لاحظوا أن المجموعة B تتكون من العناصر 1 0 جوج 4 فهي ضمن R. Donc l'ensemble B est inclus dans R. الآن بما أنني خصني نحدد الصورة العكسية للمجموعة B، فبطبيعة الحال قلنا أننا خصنا نحددو سوابق هاد العناصر هادو. إذا نحدد F-1 ديال B. إذا حسب التعريف غنطبقو هاد التعريف هذا. إذا إكس ينتمي ل F-1 ديال B فهو يكافئ إكس ينتمي لمجموعة الانطلاق اللي هي R، و يعني A F دو إكس فهو ينتمي إلى B. يعني F دو إكس فهو تنتمي لهاد المجموعة هادي 1 0 جوج 4. وشفنا سابقا أن إكس فهو السابق و إيكغيك فهو الصورة. إذا غادي نحددو إكس سابق للعدد 1، ثم نحددو إكس كسابق للعدد 0 إلى آخره. إذا إكس سابق للعدد 1 فهو يكافئ أن اف دو إكس فهو تساوي 1. إذا لاحظوا هنا اف دو إكس فهو ينتمي ل B، يعني اف دو إكس فهو غادي يساوي 1. ونقومو بحل هاد المعادلة هادي. الشرط اللي خصو يتحقق هو أن إكس فخصو يكون تنتمي ل R. إذا الحل اللي غادي نجبدو ديال إكس فخصو يكون في R. إذا يكافئ نعوضو اف دو إكس بإكس أس 2 زائد جوج فهي تساوي 1. إذا يكافئ إكس أس 2 1 ناقص جوج هي ناقص 1. ولاحظوا أن إكس أس 2 يساوي ناقص 1 فلا يمكن، يعني امبوسيبل. إذا لا يمكن إذا 1 فليس له سابق. 1 n'a pas d'antécédent.
نمرو الآن للعدد صفر. إذن إكس سابق للعدد صفر يكافئ اف دو إكس يساوي صفر. إذا نقوم بحل المعادلة. اف دو إكس هي إكس أس 2 زائد جوج يساوي صفر يكافئ إكس أس 2 يساوي ناقص جوج. إذا لا يمكن. مربع عدد دائما موجب ميمكنلوش يساوي عدد سالب. إذا صفر ليس له سابق. زيرو n'a pas d'antécédent. بالنسبة للعدد جوج إكس سابق للعدد جوج يكافئ أن اف دو إكس فهو تساوي جوج. إذا لاحظوا فاش تكلمنا على الصورة المباشرة للمجموعة فكنا تنقلبوا على الصور. إذا ملي خدينا المجموعة أ مثلا فيها الأعداد واحد جوج ثلاثة فكنا تنحسبوا اف دو واحد و اف دو جوج و اف دو ثلاثة. هنا في الصورة العكسية ديال واحد المجموعة فتنقلبوا على السوابق. إذا تنحلوا المعادلة اف دو إكس تساوي العدد. إذا هذه فقط كملاحظة. إذا نحل المعادلة إكس أس 2 جوج ناقص جوج هي صفر. إكس أس 2 يساوي صفر بطبيعة الحال إكس يساوي صفر. ولاحظوا أن الصفر فهو ينتمي لمجموعة انطلاق اللي هي R. إذا ضروري خصو يكون تينتمي لمجموعة انطلاق. كون كانت مثلا عندي مجموعة انطلاق هي مثلا R ناقص نجمة فبطبيعة الحال فالصفر لا ينتمي إلى R ناقص نجمة، وبالتالي فجوج مغاديش يكون عنده واحد السابق. إذا العدد جوج له سابق، وين لاحظوا فسابق وحيد اللي هو صفر. نمروا الآن للعدد 4 فإكس سابق للعدد 4 يكافئ اف دو إكس تساوي 4. من بعد نقوموا بحل المعادلة. إكس أس 2 زائد جوج يساوي 4. إكس أس 2 تساوي 4 ناقص جوج اللي هي جوج. وبما أن جوج موجبة فالحلول هما حلين. إكس تساوي ناقص جذر جوج أو يعني أو إكس يساوي جذر جوج. إذا لاحظوا أن العدد 4 فله سابقين جذر جوج وناقص جذر جوج. إذا العدد 4 له سابقين جذر جوج وناقص جذر جوج. فبطبيعة الحال هنايا جذر جوج وناقص جذر جوج فهما معا ينتميان إلى مجموعة انطلاق R. لو كان مثلا عندنا
مجموعة انطلاق R زائد، فغادي ناخدو غير جذر جوج. بقى جذر جوج هو الحل اللي تنتمي ل R زائد، بينما ناقص جذر جوج فهو لا ينتمي إلى R زائد. إذا ردوا بالكم من مجموعة الانطلاق ومن مجموعة الوصول. إذا وبالتالي فإن المجموعة ديالنا F موان 1 ديال بي فهي تتساوي صفر وناقص جذر جوج وجذر جوج. إذا هذه هي الصورة العكسية ل بي، ليماج ريسيبروك دو بي. بطبيعة الحال هنايا شفنا أمثلة ديال الصورة المباشرة لواحد المجموعة A، والصورة العكسية ديال واحد المجموعة B، يعني ليماج ديريكت دو A et ليماج ريسيبروك دو B. خدينا أعداد، ففي الأمثلة أولا في التمارين فغادي نشوفو ملي يكونوا هاد المجموعتين على شكل مجال. الآن غادي نمرو لبعض الخاصيات اللي متعلقين بالصورة العكسية لمجموعة. إذا الخاصيات لي بروبريتي ديال ليماج ريسيبروك دان انصومبل. إذا غادي ناخدو اف تطبيق من E نحو F. F est une application de E vers F. وناخدو جوج ديال المجموعات A و B، بحيث A ضمن F و B ضمن F. إذا لاحظوا فبما أننا تنتكلموا على الصورة العكسية لواحد المجموعة، فبطبيعة الحال هاد المجموعة هادي خصها تكون تنتمي إلى مجموعة ديال الوصول. إذن A et B sont deux parties de F. إذن الخاصية الأولى، إلا كان عندنا A ضمن B يستلزم أن F موان 1 ديال A فهو ضمن F موان 1 ديال B. إذا باش نبرهنو على هذا الاستلزام فغادي نفترضوا أن A ضمن B ونبينو أن F موان 1 ديال A ضمن F موان 1 ديال B. إذا غادي ناخدو واحد العنصر ينتمي ل F موان 1 A ونمشيو بالاستلزام حتى نوصلو أن هذا العنصر ينتمي ل F موان 1 B. إذا هنا ردوا بالكم فالعنصر اللي غادي ناخدو، بما أننا تنتكلمو على الصورة العكسية لمجموعة، فغادي ناخدو السابق اللي هو X. إذا تنديرو X ينتمي ل F موان 1 A. عكس الصورة المباشرة ديال واحد المجموعة A اللي هي F دو A، فتناخدو الصور اللي هما Y. شفنا سابقا أن خدينا Y ينتمي ل F دو A. إذا ردوا بالكم هنايا من الرموز. إذا حسب التعريف فإن X ينتمي إلى E و يعني E. F دو X فهو غادي ينتمي للمجموعة A.
يستلزم إكس ينتمي إلى أو و إذا لاحظوا أن عندنا أ ضمن بي. بما أن أ ضمن بي فإذا كان عندنا اف دي إكس ينتمي ل أ فهو كذلك ينتمي إلى المجموعة بي. إذا اف دي إكس فهو ينتمي إلى المجموعة بي. بطبيعة الحال لأن أ ضمن بي. وهاد المجموعة هادي إكس ينتمي ل أو و اف دو إكس ينتمي ل بي فهي اف موان زان ديال بي. إذا إكس فهو ينتمي ل اف ناقص واحد ديال بي. إذا أ ضمن بي فهو يستلزم أن اف موان زان ديال أ فهو ضمن اف موان زان ديال بي. ونعاود نأكد هنايا أننا ملي تنمشيو بالاستلزام فتنديرو هاد المجموعة ضمن هاد المجموعة، عكس التكافؤ اللي تتكون هاد المجموعة تتساوي هاد المجموعة. إذا بالنسبة للخاصية الثانية اف موان زان ديال أ اتحاد بي فهو تساوي اف موان زان ديال أ اتحاد اف موان زان ديال بي. إذا أنا عندي التساوي فغادي نستعمل التكافؤ. إذا غادي ننطلق من واحد العنصر إكس ينتمي اف موان زان ديال أ اتحاد بي وغادي نمشي بالتكافؤ حتى نوصل أن إكس ينتمي لهاد المجموعة. إذا حسب التعريف هي الصورة العكسية لمجموعة فإن إكس ينتمي إلى أو و اف دو إكس فهي تنتمي ل أ اتحاد بي. تكافئ. إذا لاحظوا هنا عندي الاتحاد أ اتحاد بي فهو أ أو بي. إذا إكس ينتمي إلى أو و اف دو إكس ينتمي إلى أ أو إكس ينتمي إلى أو و اف دو إكس ينتمي إلى بي. إذا لاحظوا الاتحاد فتنستعمل الفصل اللي هو أو. يكافئ. إذا لاحظوا فهنا عندنا إكس ينتمي إلى أو و اف دو إكس ينتمي إلى أ. إذا إكس فهو ينتمي إلى اف موان زان ديال أ أو نفس الشيء هنايا إكس ينتمي إلى أو و اف دو إكس ينتمي إلى بي فبالتعريف هو إكس ينتمي إلى اف موان زان ديال بي. وبطبيعة الحال يكافئ. الآن عندي أو اللي هو اتحاد. إذا إكس فهو ينتمي اف موان زان ديال أ اتحاد اف موان زان ديال بي.
وبما أننا مشينا بالتكافؤ فهاد المجموعة هادي اف موازان ديال أ اتحاد بي فهي تتساوي هاد المجموعة اللي هي اف موازان ديال أ اتحاد اف موازان ديال بي. إذا هذه الخاصية الثانية. وبطبيعة الحال الخاصية الثالثة فغادي نشوفو التقاطع. إذا سي اف موازان ديال أ تقاطع بي فهو تساوي اف موازان ديال أ تقاطع اف موازان ديال بي. إذا نفس البرهان السابق فعوض الاتحاد فغادي نستعملو التقاطع. إذا إكس ينتمي إلى اف موازان ديال أ تقاطع بي فهو تكافئ إكس ينتمي لأو و اف دو إكس ينتمي إلى أ تقاطع بي. يكافئ إكس ينتمي لأو و لاحظوا هنا عندي التقاطع وفي التقاطع فغادي نستعمل العطف. إذا أ تقاطع بي فهي أ و بي. إذا إكس ينتمي لأو و اف دو إكس ينتمي لأ و إكس ينتمي إلى أو و اف دو إكس ينتمي إلى بي. وبطبيعة الحال فإكس ينتمي إلى أو و اف دو إكس ينتمي إلى أ حسب التعريف فإن إكس ينتمي اف موازان أ والعطف إكس ينتمي إلى أو و اف دو إكس ينتمي ل بي فإن إكس ينتمي اف موازان ديال بي. يكافئ إكس ينتمي. إذا العطف هو التقاطع ديال اف موازان ديال أ و اف موازان ديال بي. يكافئ إكس ينتمي. إذا العطف هو التقاطع ديال اف موازان ديال أ و اف موازان ديال بي. وبطبيعة الحال بما أننا مشينا بالتكافؤ فإن هاد المجموعة هادي اف موازان ديال أ تقاطع بي فهي تتساوي هاد المجموعة اف موازان ديال أ تقاطع اف موازان ديال بي وهو المطلوب تحديده.